Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نقترح عليكم واحد لاكتيفيتي اللي تقدروا ديروها مع لي زونفون ديالكم. ما تحتاجوا كاع تخرجوا من الدار حيت هادشي كامل عندكم في الدار. اول حاجه غادي نحتاج لها الكاس كبير نتاع الملحه، تكون هاد الملحه الرقيقه، ونفس الكاس غادي نعمرو بجوج كيسان نتاع لافارين، ونفس الكاس نتاع الماء. نشاركوا معنا الوليدات نتاوعنا حيت اصلا هاد لاكتيفيتي راها ليهم. نزيدوا الكاس الثاني، هاي بشويه بشويه بشويه، برافو. ودابا غادي نقبطوا الماء نكبوه بحال هكا، الماء يكون دافي. ودابا نبداو نملاكسيو اما بيدينا اما بان فوي. فحنايا انا ديسيدي باش نميلونجيو بيديداتنا. غادي نبقاو هكا حتى تجمع لينا. من بعد تقدروا تزيدوا لها دو كولورون اليمونتير الا بغيتو تصايبوا بزاف نتاع لي بلوك، تقدروا تقسموا على 3 ولا 4 لي بلوك وهكا ديروا اللوينات. حنا غادي نبقاو نملاكسيو حتى تجمع لنا لاباط عسل، ونرجعوا معكم ونوريكم النتيجه فينال. فلاباط عسل نتاعنا ها هي وجدات، كتجي كيف بحال لو صابل ماجيك بحال هكا. او بعدا كنا لي مزيانه في هادي، واخا لي زونفون ديالكم يديروها في الفم ديالهم فراه ماشي مشكل. هانتوما ايوا هكا عطيوهم يطبعوا. شوفوا كيفاش كتجي، ما خصهاش تجيكم كتلصق بتاتا. هانتوما لا تيكستور نتاعها كتجي كيما هكا، ما كتلصق ما والو. ايوا دابا خليوهم يوريكم الابداعات ديالهم. بصراحه لا تيكستور نتاعها زوينه بزاف، كتحيد حتى الستريس. فوالا انايا البنيته نتاعي كتبت هنايا الاسم ديالها، صايبتنا ان اسكارغوت انا عاونتها. هنا صايبتنا واحد لو مونستر. هنا باقي عندها لاباطاسيل اللي تقدر تزيد تصايب بها شي حاجه واحده اخرى. فاللي بغيت نقول لكم بحوايج بسيطه تقدروا تصايبوا هادشي. يعني اما تقبطوا لاباط وديروا لها كيما هكا وتصايبوا الالفابي، تقدروا تاخذوا بوشون نتاع الصابون نتاع لا ماشينا لافي وديروا به كيما هكا دي بتيت غاليت. تقدروا تاخذوا ميم كاس وتطبعوا به حتى هو. ففريمون اي حاجه عندكم في الدار، يعني ما نخرجوش باش نشريو الطوابع وداكشي. فانا بغيت نوريكم يعني بتا شي حاجه نقدروا نخرجوا شي حاجه. فاي حاجه عندنا في الدار متواجده استعملوها، ما نخرجوش من دورنا باش باش نشريو شي حاجه. يعني سي با لا بين. نتوما كتشوفوا خليوهم يربجوا، واخا كاع يخشيوها فمهم ماشي مشكل. هنايا صايبنا بزاف نتاع الشميشات بوالو، غير بهذا نتاع لو فوتر، بالراس نتاع الفوتر. فوالا نتمنى بان هذا لو توتوريال يكون عجبكم واستفدتوا منه. فوالا تقدروا كاع تامبريميو لهم فحال هكا دي ديسان وتقولوا لهم يعاودوا مثلا هنايا لي سكارغو. غادي نحاول نعطيكم اون اوتر اكتيفيتي نحاولوا نخدموا معاهم لي سيزون. فالصراحه هادو نتاع ليكول اللي كيصيفطوا لنا كنامبريميهم وكنخدم معاها.
فوالا. فانتوما تقدروا تعاودوهم معاهم في الدار بحال هنايا. عندي زوج وراق كانوا، وحده فيها هاد لا كوكسينيل. حنا شديناها قطعناها وعاودنا حطيناها. فمن التحت هاد الورقه راه لا ميم كوكسينيل كاينه. دونك بحال قلتو ان بوزل ريكونستيتيو صايبناه. تقدروا تامبريميوهم من الانترنت. هنا كنحاولوا نصايبوا شي تاع لا بيداغوجي. هنايا مثلا واحد، هنايا عندها زوج، خصها تلون جوج، هنا عندها ثلاثة خصها تلون ثلاثة. فصايبنا هاد ليكزارسيس. باغي هنايا عندها الالفابي، كانت كتباتها هنايا مزيان. تقدروا تامبريميو لهم هادو لي ديسان، يصايبوا يلونوهم وديروا لهم كيما هكا. الواحد اون بلو، ثلاثة روج، اكسيتيرا. حتى هي غادي تفيدهم. فعندي بزاف نتاع لي زاكتيفيتي. هادو تقدروا تصايبوا لهم هاد لي بوانتي غير في ورقه بيضاء، وهما يعاودوا من موراهم. فسا ديبون على وليداتكم شحال عندهم من عام. فهادو يقدروا يصايبوهم من 3 سنين حتى ل 7 سنين. جو بونس راه مزيانه. بحال تقدروا هنايا تكتبوا لهم بعد ليمون. هنايا كان عندها برانطون، دونك تكتبوا لها هنا برانطون، هنا شي حاجه بريم يعني لا علاقه مع برانطون، وتكتبوا لها بزاف نتاع لي برانطون. وهي منين تلقى البرانطون تصايبلو هاكا غير تلونو مثلا. ف منها يلعبوا هما صحابهم كيلعبوا، مي في نفس الوقت راهم تيستافدوا. هنا باغاي عندنا ان بابيون كان عاودات هاد لي فيغورين اللي كانوا ديجا مبديين. فهادو تقدروا تصايبوهم نتوما راسكم. تاخدوا غير ورقه بيضاء وتحاولوا تصايبوا لهم هادو، هما خصهم يكملوا، ولا تصايبوا لهم جهه وما يصايبوا جهه الاخرى. ف منها غادي يكونوا كيلعبوا وفي نفس الوقت راهم كيستافدوا. فهنايا انا عطيتكم دو نتاع لي زاكتيفيتي. انا غادي نبقى نقلب معاكم الوريقات. تقدروا مثلا تصايبوا لهم حاجه واحده اخرى، الموسيقى تجهدوها لهم وتخليهم شويه يديفولاو. لا عندكم بحال دابا شي جريده، تقدروا تصايبوا لهم الماء في شي بانيو وتخليوهم بحال هكا يعوموا ويسحب راسهم بحال في لابيسين. الا كان بيان سور لا ميتيو مزيانه. فبزاف نتاع الحوايج بحال هادو حتى هما زوينين. تبداو لهم الجمله وتخليوهم هما يكملوها. حتى هي بحال هنا كاين جاردان، هنا وازو. يقلبوا على لا لتر اللي كتكون مونكونط، حتى هي زوينه. فاحنا هادو مازال ما بديناهمش. فكل نهار كنحاولوا نصايبوا جوج ولا ثلاثه نتاع لي زاكتيفيتي. شنو نقدر نقول لكم كوم اكتيفيتي؟ قلت لكم لا دانس مزيانه، يديفولا والموسيقى. نهضروا معاهم، نقراو لهم لي ليفر. فوالا نقراو لهم قصص كل نهار. نحاولوا نجبدوا لهم قصه على حسب لاج نتاعهم. واخا يكونوا القصص لا علاقه مع لا بيريود، بحال هذه قصه نتاع نويل. نجبدوا لهم لي ليفر نقراوهم لهم يكالميوهم حتى هما. ف وي فوالا بحال هكا. فهذا حتى هو زويون فيه كيما هكا. فوالا انا هيك نعطيكم دي زيدي، وانتوما ديك الساعه غادي تشوفوا باللي عندكم في الدار بحال هكا. لا كانوا عندكم هكا لي بيبي ما بين عام وعامين، تقدروا تقولوا لهم جيبي لي اللون الزرق، اللون الصفار، اللون الاخضر، جيبي لي 3 الكرات 4 الكرات. فانا هنا عندي الكرات بزاف، حيت هادو عندهم في واحد الدار كنحط لهم فيها بحال هكا الكرات. هذه حتى هي مزيانه الدراري الصغار ابتداء، جو بونس كاع حتى من 6 شهور. حتى هي مزيانه يتعلموا يحطوا هكا يخشيوهم بحال هكا لي كارت. بالنسبه هاد لي كارت للدراري ما بين فوق من 4 سنين 5 سنين، جو بونس غادي يكونوا كيعرفوا يلعبوا لي كارت. فتا هو زوينه.
شنو اخر هكا. الالفابي حتى هي نحاولوا نديروها معاهم باش ما ينساوش على القرايه. سورتو فحال هكا اللي كيكونوا باقي صغار، يعني ما كيقراوش وكيقراو في نفس الوقت، يعني مازال يلاه كيتعلموا. هادو حتى هما يا نفس نفسهم نتاع هادو، يعني نعلموهم غير هادو شي شويه ساهلين، وهادو غادي يكونوا شويه صعابين عليهم باش يخشيهم. فالا ما عندكمش هكا ماشي مشكل، تقدروا تاخذوا ان غولو نتاع السوبانا، راه كيكون كيما هكا غولو نتاع السوبانا، وتعوضوا هادو بلي زيلاستيك نتاع الشعر، لاستيكات نتاع الشعر، ويدوروهم كيما هكا. فانا جربتها معاها حيت كانت كتخشي ليا هادو في الفم تاع بنتي، دونك عطيتها ان غولو تاع سوبالان. كلشي عنده سوبالان في الدار، ولا كاع ان غولو تاع بابي طواليت ماشي مشكل. المهم نحاولوا نصايبوا معاهم دي زاكتيفيتي بحال هكا حتى راهم كيقنطوا. نجبدوا لهم كاع اللعب اللي عندنا ماشي مشكل، نحولوا الصاله تاعنا لان بارك دو جو. انايا ما شريت حتى شي حاجه من هذا الشيء غير باش تعرفوها، يعني في هذا الكونفينمون ما شريتلهم حتى حاجه. نحاولوا الا كان عندكم فحال هكا شوفالا باسكو، كان عندكم الدراري بزاف وشريتوه لولدكم من الاول حتى هما يجبدوه لهم. فانا كاع هاد اللعب كان عندهم مخبيين جبدتهم دابا. هنايا كاينين لي بوزل حتى هما زوينين، لي بوزل فهادو راه يقدروا يصايبوهم ابتداء من العام، ياخذوا هكا ويحطوهم فوق منهم. هنايا حتى هو بوزل، مهم راه ما عارفين داروهم. نحاولوا نجبدوا لهم كاع اللعاب. المونيكات لا عندنا بحال هادو نتاع الطبيب نيت، هذا هو الوقت باش نفهموهم، راه لا خرجنا غادي نمشيو عند الطبيب وغادي نمرضوا. بحال هكا لي جو نتاع البيانو. كما سبق لي قلت لكم، لا عندكم جرده وفيها بحال هكا طوبوغون ولا شي حاجه، نصايبوا نخليهم يلعبوا يديفوا لو ماشي مشكل. فانا هذا في الصراحه هو الحاجه الوحيده اللي خديت في هذا الكونفينمون، هو الطوبوغون. اما الشي الاخر كامل كان عندي في الدار. فوالا نتمنى هاد لي كلكو استوس يكونوا عاونوكم، ونضرب لكم ان شاء الله موعد في الفيديو القادم. نعطيكم فيها دوطخ ايدي. تقدروا اوسي طيبوا معاهم البنات، فتهي اكتيفيتي زوينه الطياب، طيبوا معاهم، اعطيهم يلونوا يديروا الكولورياج يخربقوا. مهم الله يخلي لكم وليداتكم، وتنقل لكم ان شاء الله الفيديو القادم.